تحدثت عمن استعرب، ولكن أريد الآن أن أتحدث عمن فقد اللغة. في العام 1999 وفي العام 2000 أيضا سكنت حي الأكراد أو حي ركن الدين. على الأقل أنا لم أرى الكرد القدماء هناك، وليس الكرد الذين جاءوا من عفرين، كوباني، جريسبي، جزيرة، لا أقصد هؤلاء الكرد القدماء. لم أشاهد أحدا يتحدث اللغة الكردية. هل كان الكرد سابقا في حي الأكراد يتكلمون الكردية ونسيوا فقدوا اللغة؟ وإن كان الأمر كذلك ما هو السبب؟ طبعا كرد دمشق قبل 1958 كلهم كانوا يتكلمون اللغة الكردية بالمطلق، ما في حدا ما بيحكي كردي. يعني كل شيء مواليده بدك تقول عام 1930، يعني ب 58 بيكون عمره صغير، مو بيكون يعني زلمه. كلهم كانوا يتكلمون الكردية بالمطلق، والنساء قسم كبير من النساء لا يتكلمون العربية، يتكلمون الكردية فقط، وقسم منهم يتكلم الكردية والتركية. يعني ما كانوا يتكلموا حتى اللغة العربية النساء. لكن بفترة الوحدة ونتيجة ضغوطات كبيرة يعني تمت على الحي، صار ممنوع أنت تحكي بالكردي يعني بالحي بين بعضهم. يعني قسم كبير منهم يعني حتى تحافظ على لغتك لازم يكون في داون ستاندن، يعني لازم يكون في أخذ وعطاء مع الناس. بعضهم تقعد لحالك ما في حكي بالكردي. وحتى الناس يعني الأهالي قسم منهم نتيجة الخوف إنه هاي اللغة تشكل عليهم مصائب كبيرة، يعني صاروا يحكوا بالبيت مع أولادهم بالعربي، أو يحكي الزلمة ومرته بالكردي، وما يعني يسمع أولاده. إذا بده يحكي حديث سري بيحكيه هو ومرته باللغة الكردية، ومشان الأولاد ما يفهموا، وما علمون اللغة وضيعوا اللغة بهذا الاتجاه. وطبعا قسم ثاني نتيجة الضغوطات الكبيرة يعني. لكن يعني هذا الشيء طبعا غير مبرر بصراحة، لأنه كان ممكن يحافظوا لو كان عندهم يعني تمسك أقوى من هيك. لهيك يعني كان ظهر عنا نحن بالفترات هي يعني مدارس لتعليم اللغة الكردية، قامت فيها قبل الأحزاب يعني نوادي ونوادي ثقافية تمت يعني للتركيز على مسألة اللغة. هي حقيقة يعني. لكن معظم الكرد طبعا يعني اللي من جيلي 90% منهم ما بيحكوا كردي. فقط يعني أنا بدي أعطيك إياها شلون. يعني كل ما دخلت أنت بالمنطقة اللي فيها اختلاط، بفترة عبد الناصر صار في اختلاط مع العرب أكثر، فقدوا اللغة أكثر. الحي تبعنا كل ما تتجه باتجاه الشرق كل ما بيكون هو كردي خالص أكثر، وكل ما بيكون متمسك بعاداته وتقاليده أكثر. ليك بتشوف أنت بمنطقة الكلكية، حتى وادي سفيرة باعتبارك سكنت بهذيك المنطقة، حتى الكرد مو الكبار بالعمر، الشباب يعني يتكلمون الكردية. وعائلات معروفة مثل يعني عائلة بيت ميقري وعائلة بيت الأرشي، عائلات معروفين يعني عنا. هدول استمروا في يعني باستخدام اللغة الكردية. بيت وانلي كمان أغلبهم يعني، ودول أغلبهم دخلوا الأحزاب الكردية، أو كانوا يعني من المؤسسين، أو من البدايات دخلوا بالحركة الكردية يعني هي المناطق. بينما منطقة ساحة شمدين هي فيها مناطق اختلاط عربي صار بالفترات يعني المبكرة، وبالتالي فقدوا لغتهم أكثر. ونتيجة تعاملهم، لأنه أغلبهم كانوا أغنياء، منطقة ساحة شمدين يعني أغوات كانوا أو تجار يعني، وهدول فقدوا لغتهم نتيجة تعاملهم يعني مع التجار الكبار بالشام. وهي انه ما بتهمهم مسألة لغة، بتهمهم مصالح. لهيك نسيوا اللغة تبعهم يعني حقيقة. يعني هي يعني مثلا عمر شمدين آغا كل الناس بتحكي عليه وهي، لكن هو ما كان يتقن اللغة الكردية، يعني رغم انه هو من القدامى كمان، بس لانه امه عربية. يعني عمر شمدين آغا امه عربية مو كردية، يعني أميرة، يعني امه أميرة من أمراء العرب، من الفواعرة. يعني هذا السبب، هي مو مبرر. يعني انا ما بحسن احط مبرر بصراحه. يعني كل المبررات عم حطها يعني غير كافيه. كان لازم يحافظوا على لغتهم اكثر، يعني من ضمنهم يعني حتى عائلتي. يعني انا عائلتي يعني انا مثلا والدي حاول انه ما ينسينا اللغه. انا والدي متمسك كثير بقوميته بشكل كبير جدا، لكن انا والدتي كمان شمدينيه، والشمدينيه ما بيحكوا كردي، امي ما بتحكي كردي. صعب يعني التعلم بس فقط يكون الأب بس بيحكي كردي. يعني حاول يعلمنا من نحن صغار، يعلمنا جمل وهيك، لكن غير كافي يعني حقيقة. ما تعلمت شوي الكردي أنا وقت كبرت، نتيجة يعني رفقاتنا بالجامعة والقضايا اللي يعني مع
الناس اللي جايين بيحكوا كردي يعني بالاختلاط معهم تعلمت الكردي. طبعا درست دراسة كتابة وقراءة اللغة الكردية. لا أتقن اللغة الكردية كما العربية بالمطلق يعني، بفهمها تماما، بحكي فيها شوي، لكن لا أستطيع أن أعبر عن آرائي بحرية مثل ما بعبر عنها باللغة العربية. طبعا هذا قصور يعني. بصراحة أنا هلا حتى الآن، هلا يعني أنا حتى عم بفتح بهذا الذكاء الاصطناعي، طلبت منه دورات باللغة الكردية. كل يوم عم بعمل درسين يعني، عم بتعلم كمان حتى ما أنسى يعني لغتي. وعم شوف في شغلات عم بكتبوها خطأ، يعني اللي بعرف شوي بكتب له إنه انغلط بيصلح كمان. هو بيصلح كمان. يعني طبعا مو مبرر، أنا أولادي ما بيعرفوا كردي كمان، وهذا قصور مني، لأنه أنا مرتي كمان يعني ليست كردية ولا تتكلم اللغة الكردية كمان. هذا من ضمن الأسباب اللي الحي تبعنا نتيجة الاختلاط صار في زواج خارج القومية، وهذا شيء أكيد يعني بيؤدي لفقدان كثير من الهوية الكردية، وهي حقيقة. يعني هذا القصور اللي بالمدن، كل ما بتدخل مدينة كل ما أنت بتضيع بهذا الاتجاه. بينما بمناطق يعني اللي احنا بنسميها ولات، يعني بروج افا ولا كامب عفرين ولا المناطق هي، عيب انك انت ما تتجوز وحده من خارج القوميه تبعك يعني، بيشوفوها شغله معيبه ولهيك بيحافظوا. نحن عندنا صارت انه حاله عاديه انك تتجوز من خارج قوميتك ومن خارج دينك، كل شيء عادي. مساله مفهوم الديمقراطيات والحريات اللي المدينه يعني هي بتوثقها، هي بتخلي الناس تمشي بهذا الاتجاه. قد يكون هذا الاتجاه هو مو خطأ، لكن لازم الإنسان يحافظ على هويته وثقافته. تفضل. طيب، إذن الكرد في حي الأكراد وكرد حي الأكراد فقدوا لغتهم في عهد الوحدة بين سوريا ومصر وحكم جمال عبد الناصر. نعم. طيب، أتمنى أن يعود. دائما أقول أتمنى أن يعود، لأن بالنسبة لي لا أقول يجب، يعني احتراما لمشاعرهم، احتراما للظروف التي نمر بها جميعا، ولكن أتمنى عليكم جميعا أن تتعلموا اللغة الكردية. وأنا على يقين سأقول رأيي، ولا أعلم إن كنت توافقني الرأي. إن حصل الكرد في سوريا عموما وغرب كردستان على وضع قانوني دولي اعتراف بأي شكل، سواء إدارة ذاتية، حكم ذاتي، فدرالية، وحدث هنالك طمع في الوضع الكردي، أعتقد بأن الغالبية الساحقة من الكرد الذين أعتبرهم مخفيين لا نعرف، ليس لدينا تواصل، سيعودون إلى كرديتهم. وهنا لا أسيء إليهم، العفو. الحياة كلها مبنية على المصالح. هنالك دراسات عن هذا، سواء مصالح مادية أو معنوية. هل توافقني الرأي إن حصل الكرد على نوع من الحكم الذاتي وأصبح لهم كيان معترف به، سيعود غالبية الكرد المخفيين إلى كرديتهم؟ أنا ليس أعتقد، أنا مؤمن تماما أن هذا الشيء سيحصل. يعني نحن لسه ما حصلنا على شيء من حقوقنا في سوريا الحديثة حتى الآن. لكن طبعا بنيت يعني أو أسست يعني جمعية عثمان صبري للثقافة، اللي هي بتشمل كل سوريا ليس فقط منطقة ركن الدين. ما نشطت كبير نتيجة الضغوطات الحالية على هي الجمعية، لكن حتى يعني هي القضية، يعني أنا من خلال تواصلي مع الشباب بحي الأكراد يعني كلياته يتمنى أن يتعلم اللغة الكردية، يتمنى أن تفتح دورات بالمعاهد الخاصة لتعليم اللغة الكردية. ستجد يعني آلاف الطلبة يدخلون ليتعلمون اللغة الكردية من المؤكد، يعني خاصة من منطقة حي الأكراد، خاصة بشكل خاص. أنا لا أنفي الآخرين، لكن حي الأكراد أنا متأكد من النقطة هي. وطبعا كثير ناس يعني كان بيطلبوا دورات، يعني حتى وقت كنا بدمشق وتحت الضغوطات الدولة كنا نساوي دورات بسيطة في بيوت يعني رفاقنا، نخصص يوم يعطونا البيت ونجيب فيه أطفال نعلمهم. لكن هي الطريقة كانت غير مجدية، بحاجة فعلا لمنهجية علمية لتعليم اللغة. وأعتقد هلا عم ينشغل على هذا الاتجاه، خاصة بعد ما روجافا منطقة روجافا اعتمدت اللغة الكردية في المناهج التعليمية. أصبح يعني لدينا قواعد أساسية لبناء اللغة حتى في كل المناطق الأخرى. وأعتقد يعني حتى يعني الشرع حاليا يعني غير ممنوع في دمشق أنك تتعلم لغة يعني لغة كردية أو أي لغة ثانية في المعاهد. لكن الظروف الاقتصادية الحالية والوضع الأمني الموجود المشتت يعني
ما عم يعني غير متاح الفرصة للناس تتعلم لغة للأسف. وأز بهذيمة جوهون لزماني خواجرن زماني كردي زماني كي برشيرين وزنجينة زماني يكمة ده جوتنين خوا دروجلات أنا فينده بهذيمة جو كرد فجرن لزماني خوا. أتأمل أن يعود الكرد الناطقين بالعربية وغير العربية أيضا أن يعودوا إلى لغتهم الكردية، فاللغة الكردية لغة غنية جدا بالمفردات، وهي من أغنى اللغات في منطقة الشرق الأوسط كاملة وقاطبة، يؤكد على ذلك البعض من الباحثون. زور سباس بوتا وبوتا ما شبانا إلك الشكر. عاشت كردستان. مستاذ جان أسمعتي شعبيتكم وقبل عيناك. تحياتي لك، إن شاء الله في لقاء ثاني إن شاء الله قريبا. يطول بعمرك. زور سباس. الله يسلمك. زور سواس. سلام.